السلام عليكم. بناء على طلب الأصدقاء ومتابعي قناة بروفا انفو، سنشرح اليوم درس احترافي لتصميم اختبار إلكتروني بالدرجات والتصحيح التلقائي، كل ذلك بواسطة جوجل درايف. هذا الاختبار الإلكتروني يتميز ذاتية التصحيح، أي أنه يقوم بالتصحيح بدون تدخل أي أحد، بالإضافة إلى أنه مدعم بالدرجات، أي أنه يقوم بإرسال الدرجات إلى الطلبة أو التلاميذ. أول حاجة كنفتح ليميل ديالي، كيف ما كتلاحظوا أنا فاتحة ليميل ديالي. دونك كنجي لهنايا كنكتب drive.google.com et je tape sur entrée et voilà mon drive. ou bien كنجي لهنايا لهذا المربع وكنختار درايف. من أجل تصميم اختبار إلكتروني كيف ما سبق لنا وقلنا مدعم بالدرجات، بالإضافة إلى أنه يتميز بذاتية التصحيح، كنكليكو بوطون دروا وكنختارو جوجل فورم، او بيان كنجيو لهنايا لنوفو بلس جوجل فورم. دونك كيف ما كتلاحظوا عندي هنايا دي فورمولير او بيان كو سي ام او بيان اختبار الكتروني مدعم بالدرجات والتصحيح التلقائي. دونك هنايا فورمولير سون تيتر، هنايا اوسي. دونك غادي نشوفوا النتيجة النهائية للاختبار الإلكتروني، ومن بعد نرجعوا نشوفوا طريقة تصميم هذا الاختبار الإلكتروني. دونك بالنسبة للطلبة أو التلاميذ اللي يعني موجه لهم هذا الاختبار الإلكتروني، فكيوصلهم واحد لو ليان على هذا الشكل. فغادي نديرو كوبي لهاد لو ليان وغادي نجي نفتحو هنايا. دونك كونترول في اونطري. دونك فهما ملي كيدخلوا لو ليان او بيان غندير دوبل كليك وندخل لو ليان، فكيكون على هذا الشكل. هذا هو الاختبار الالكتروني. دونك اكزرسيس سور اكسل، دونك كو سي ام سور اكسل بور لي زيليف دو. دونك هذا جوست ان اكزامبل. فبالنسبه اللي فيهم هنايا هاد لي طوال هاد النجمه، فاوبليغاتوار نعمر هاد لي زانفورماسيون. بالنسبه للنون اي برينون ضروري خاصني نعمر هاد لي زانفورماسيون. فانا غادي ندير اكزامبل، باغ اكزامبل حكيمه. لو جونر دونك هنايا في كلاس، كما كتلاحظوا عندي هنايا ليست فيها الاقسام، نختار باغ اكزامبل هاد القسم. طون نيميرو دون لا ليست دو لا كلاس، هنا بالنسبه يعني شاك اليف تيكون عنده لو نيميرو، الرقم الترتيبي ديالو في لا كلاس. باغ اكزامبل 20 20 سويفون. دونك هنايا ريبوندر او كو سي ام اكسل سويفون. دونك كيف ما كتلاحظوا عندي واحد لا كونسيني هنايا، ميرسي دو لير اتونتيفمون شاك كيسيون افون دو ريبوندر. خاصني نقرا السؤال دون فاسون اتونتيف عاد باش نجاوب. دونك اكسل ايتان، كما كتلاحظوا عندي الايطوال، دونك ضروري اجباري نجاوب على هاد لا كيسيون. كيف ما كتلاحظوا عندي هنايا دو بوين، يعني لنا دو بوين بالنسبه لهاد لا كيسيون. دونك هنايا اكسل ايتان بيان سور ان تابلور. دونك باغ اكزامبل جو نو سي با. دونك هنايا باغ ديفو، دونك كنقرا شاك كيسيون كنجاوب. دونك ليكستونسيون ديال ليكسل. دونك فوالا دون اون فوي دو كالكول اكسل. بالنسبه لهاد هاد لي سيركل
فبالنسبة هنايا عندي إجابة واحدة صحيحة. وملي كيكون عندي كاري مربع كيكون عندي عدة أجوبة صحيحة، ماشي غير إجابة واحدة اللي كتكون صحيحة، ممكن يكونوا عدة أجوبة صحيحة. بالنسبة هنايا عندي سيركل، فدونك يا هادي يا هادي يا هادي، ما يمكنش يكونوا عندي بليزيور ريبونس. دونك هنايا غنجاوب بطريقة عشوائية. دونك فوالا هنايا كيف ما كتلاحظوا هنا ما بقاتش عندي الاطوال، معناه ان هاد الكيستيون الا بغى ليليف يجاوب على هاد الكيستيون يجاوب، ما بغاش يجاوب ما يجاوبش. دونك عنده حق الاختيار. دونك هنايا مثلا هنا مثلا ما بغاش يجاوب، ما عرفش هنا جاوب. نعاود تاني. suivant. كيف ما كتلاحظوا هنايا merci d'avoir répondre à ce QCM, je vous souhaite bonne chance. هنا كيعطينا واحد السؤال. دونك tu trouves ce QCM بالنسبه للكوسيم واش عندنا هنايا بالدرجات فاسيل حتى لديفيسيل، بحال مثلا بالنسبه ل 3 غتكون موين. دونك موين غنجي ندير هنايا 3، فاسيل غندير 1، ديفيسيل غندير 5. envoyer. دونك هنايا كيعطيك votre réponse a bien été enregistrée. دونك afficher la note، يعطيني هنايا لا نوت النقطة. دونك لا نوت هي 6/20، 6/20. دونك هنايا وتيعرض ليا الاجوبه ديالي. دونك بالنسبه للكيستيون، بالنسبه انا خاص لي زانفورماسيون بيرسونيل. هنايا بالنسبه لي كيستيون هنا قال لك الجواب خطا. هل الجواب الصحيح هو طابلور. هنايا tu dois réviser tes cours. ممكن كنديروا هنا دي كومونتير tu dois réviser tes cours. voilà le lien des cours sur Excel. دونك هنايا الجواب الصحيح. دونك هنايا باغ ديفو اكسل فوالا. دونك يعطيها باللون الاخضر. الجواب الخطا تيعطيه باللون الاحمر. دونك هنايا encadre une cellule. دونك une cellule est intersection d'une ligne et d'une colonne. هنايا الجواب صحيح. الجواب خطا au signe dollar inscrit devant le chiffre, la lettre ou les deux. دونك هنا الجواب خطأ. هنايا الجواب صحيح. هنا الجواب خطأ. الكومونتير tu peux essayer cette question sur Excel et ainsi de suite. voilà. بالنسبة للتلاميذ أو الطلبة فكيوصلهم لو ليان أو بيان الرابط من أجل إنجاز الاختبار الإلكتروني، فكيضغطوا دوبل كليك وكيقوموا بالإجابة على جميع الأسئلة الواردة في الاختبار الإلكتروني. من بعد ما كينتهيو فكيقوموا بإرسال جميع الإجابات كيف ما شفتوا بالنسبة للإكزامبل ديالنا. بالنسبة لليليف حكيمة فضغطات على envoyer، يعني باش تقوم بإرسال الإجابات ديالها للأستاذ اللي قام بتصميم الاختبار الإلكتروني. من بعد فقامت بعرض النقطة النهائية، يعني الريزولتا ديالها فيما يخص الاختبار الإلكتروني. فعندها 6/20 ويمكن لها تشوف حتى جميع الإجابات ديالها فيما يخص هذا الاختبار الإلكتروني. فبالنسبه لهنايا بيان سور كيكونوا المعلومات الشخصيه بالنسبه لليليف وبيان بالنسبه لليتوديون. وبالنسبه لهاد لابارتي هادي فهي كتشوف الاجابات ديالها. فإلا كان الجواب صحيح دونك سي بيان، وإلا كان الجواب خطا فكيكونوا دي كومونتير يعني كيوجهوها، يعني دي كومونتير توجيهية من أجل توجيه التلميذ أو الطالب، يعني باش يعرف على الأقل يعني فين خطأ وعلاش خطأ و ainsi de suite، و يعني كيعرف حتى شكون هو الجواب الصحيح. فبالنسبة لهاد لا كيستيون هادي فهنايا الجواب خطأ. دونك كنشوفوها باللون الأحمر وعندي هنايا 0/2، لأن بالنسبة لهاد السؤال فالنقطة هي 2/2. دونك هاد السؤال عليه 2 النقط. دونك الجواب الصحيح هو طابلور بون ريبونس. وكاين هنايا كومونتير توجيهي باش تعرف الخطأ يعني فين جا. فاش كيكون الجواب صحيح دونك راه دونك هنايا عندنا هاد العلامه هادي ديال الجواب صحيح باللون الاخضر اي انسي دو سويت.
هذا بالنسبة للطالب أو التلميذ. بالنسبة للأستاذ كيفتح الايميل ديالو، كيمشي للدرايف الخاص به. وبالنسبة للاختبار الإلكتروني دونك هو راه عارف يعني فين واضع هذاك الاختبار الإلكتروني اللي قام بالتصميم ديالو. فهنايا كيكون عنده دونك كيسيون اي ريبونس. فبالنسبة لهذا الأستاذ فهو تلقى 3 ريبونس. فملي كندخلو الريبونس دونك هنايا عندي دونك افيشي لي ريبونس دون اكسل. دونك هنايا لي ريبونس الاجوبه الا بغيت نشوفها يعني في مايكروسوفت اكسل فكنضغط على هذاك دونك على هنايا. دونك هنايا لو فيشي هو ريب، وعندي هنايا 3 ريبونس. عندي لي زانفورماسيون بيرسونيل ديال لي زيليف وحتى لي ريبونس ديالهم فيما يخص كاع لي كيستيون اللي كانت في الاختبار الالكتروني. وكيف ما كتشوفوا هنايا الاجوبه كتكون على شكل دي ستاتستيك. دونك هنايا كيف ما كتشوفوا فوالا. دونك هنايا عندي 3 ريبونس. فهنايا بالنسبه للفي عندي 33.3%، وبالنسبه للغارسون 66.7%. علاش؟ لان بالنسبه لهاد 3 ريبونس راه كانت الاجابه من طرف اون في وحده اللي هي حكيمه اي دو غارسون. هنايا بالنسبه للكلاس كنعرف الاقسام اللي قامت يعني بالاجابه على هذا الاختبار الالكتروني، يعني باش نعرف الخلل فين كاين ونعرف شكون هي الاسئله السهله وشكون هي الاسئله الصعبه. يعني كنمشي باغ اكزومبل واحد لا كيسيون اكسل ايتان دونك كنعرف يعني شحال من اليف جاوب وشحال من اليف ما جاوبش. دونك تيكونوا عندي دي ستاتستيك باش كنعرف يعني الامور فين غاديه وحتى لو نيفو ديال لا كلاس وبيان ديال لي زيليف اون جينيرال. دونك هنا كيف ما كتلاحظوا سو فورم دو ستاتستيك سو فورم دو غراف. دونك فوالا. ويمكن ليا نرجع للكيستيون ندير دي موديفيكاسيون. كيف ما كتلاحظوا عندي هاد لابار ممكن ندير دي موديفيكاسيون بشرط انني بيان سور قبل دونك ما نسد هاد لا فونيتر خاصني بيان سور ندير انغوجيستري. دونك هذا كان اختبار الكتروني فيه 10 ديال لي كيسيون، كل سؤال عليه 2 بوين، وكاين 5 ديال الاسئله الاولى راه دونك اجباري باش ان التلميذ يجاوب عليهم، فكانت هذيك ليطوال، و5 ديال الاسئله دونك لي ديرنيير كيسيون دونك تما اختياري. يعني دونك يمكن للتلميذ انه يجاوب يمكن ما يجاوبش، دونك عنده حق الاختيار في الاجابه. دونك فوالا. دونك دابا غادي نمروا نشوفوا كيفاش نقوموا بتصميم اختبار الكتروني كيف ما قلنا مزود بالدرجات و يعني مزود بتقنية التصحيح التلقائي. من أجل إنجاز الاختبار الإلكتروني فكنفتح الايميل ديالي، من بعد كنفتح مون درايف، من بعد كنكليكي على نوفو plus et Google Form pour créer un formulaire ou bien COCM ou bien اختبار إلكتروني. دونك كيف ما كتلاحظوا عندي هنايا فورمولير سون تيتر، فانا كنختار العنوان ديال لو فورمولير. دونك فبالنسبه للاختبار الالكتروني اللي شفنا العنوان ديالو هو exercice sur Excel، ومن أجل توضيح أكثر COCM sur Excel pour les élèves وحددت لو نيفو ديال لي زيليف. دونك كيف ما كتلاحظوا عندي 3 روبريك. دونك روبريك 1 sur 3 شنو فيها هاد لا روبريك؟ فيها لو تيتر ديال لو فورمولير وفيها لي زانفورماسيون بيرسونيل ديال لي زيليف، دونك نون اي برينون جونر كلاس اي انسي دو سويت. بالنسبه لا دوزيام روبريك فيها لي كيستيون، كاين 10 كيستيون، شاك كيستيون عليها 2 بوين. بالنسبه لي 5 كيستيون الاولى دونك فا سي اوبليغاتوار دو ريبوندر. بالنسبه لي ديرنيي دونك التلميذ عنده الاختيار، عنده دونك حق الاختيار في الاجابه.
وبالنسبه لا troisième et la dernière rubrique فهي دونك باش نعرفوا لا في ديال ليليف اون سكي كونسيرن هاد لو كو سي ام. دونك واش هاد الاختبار الالكتروني بالنسبه ليه ساهل، بالنسبه ليه صعيب، موين اي انسي دو سويت. فبالنسبه للفورمولير فكيكون على هاد الشكل. دونك هنايا عندي personnaliser le thème en ce qui concerne le thème ديال le formulaire. فهنايا يمكن لي نختار une image بحال هنايا عندي هاد l'image هادي livre. دونك هنايا نقدر نختار une image. عندي هنايا différents thèmes، عندي travail et école، illustration، anniversaire et ainsi de suite. ويمكن لي ندير l'importation d'une image اللي كاينه في mon ordinateur. دونك فانا غادي نختار par exemple illustration، نختار هاد l'image insérer. فوالا هي دي. وكنختار حتى لي كولور par exemple الغري ou bien le vert، وهنا نختار هاد الكولور. فوالا هذا فيما يخص لو تيم. هنايا aperçu. دونك من بعد ما كنسالي كنبغي يعني pour visualiser دونك لو formulaire، يعني كنبغي نشوف الريزولطا فينال. دونك هنايا aperçu نضغطوا عليها. دونك ها كيفاش غادي يشوفوا لي زيليف لو formulaire. دونك انا مازال ما ساليت. دونك حتى كنسالي عاد كندير visualiser ou bien aperçu. عندي هنايا paramètres، كاين différents paramètres باقي غادي نرجعوا ليهم ان شاء الله. هنايا envoyer، الا بغيت نرسل هاد لو formulaire par email ou bien par lien. كيف ما كتلاحظوا هذا هو لو لين طويل. الا بغيت نقصرو كنضغط على هنايا raccourcir l'URL. دونك ها هو دا، وكندير كوبيي وكنمشي باغ اكزومبل وندير ليه كولي باغ اكزومبل في ان ريزو سوسيال، يعني باش يشوفوه لي زيليف. بالنسبه للبارامتر عندي هنايا جينيرال. دونك كوليكتي لي زادريس ايميل. هنايا كونيكسيون اوبليغاتوار. هنايا ليميتي ا اون ريبونس. شنو كتعني هاد الخاصيه هادي؟ معناه بالنسبه لشاك اليف ف يعني كنعقل على لادريس اي بي ديال لا ماشين فاش خدم هذاك الكو سي ام، يعني ما كنعطيهش الحق انه يعاود يقوم يعني بانجاز الاختبار الالكتروني، يعني كنعطيه الحق في مره واحده فقط. الا كليكيت هنايا ليميتي ا اون ريبونس، دونك كنعطيه الحق في الاجابه على الاختبار الالكتروني مره واحده فقط. دونك هنايا les répondants peuvent modifier les réponses après l'envoi, consulter les graphiques récapitulatifs et les réponses sous forme de texte et ainsi de suite. انا كنختار كنشوف يعني شنو على حسب شنو بغيت. هنايا afficher la barre de progression، يعني كنعرف ندير على question 1 sur 10. الا كانوا عندي par exemple 10 ديال لي question 2 sur 10 3 sur 10، يعني باش ليليف يعرف يعني فين واصلوا شحال باقي ليه. trier les questions en mode aléatoire، يعني واش بغيت هاد لي question يعني يكونوا دون مود en mode aléatoire، يعني بواحد الطريقه عشوائيه. مثلا الا عاود دخل بغى يجاوب داك السؤال اللي كان الاول ممكن يرجع السؤال الثالث et ainsi de suite. afficher le lien pour envoyer une autre réponse. ميساج دو كونفيرماسيون، هذا بالنسبه ملي كيسالي يعني انجاز الاختبار الالكتروني. وهنايا كيستيونير. هنايا attribuer un certain nombre de points à chaque question et activer la notation automatique. هذه هي اللي كتهمنا، يعني باش نجعل هذا الاختبار الالكتروني مزود بخاصيه التصحيح الذاتي. ف كنضغط على هنايا سينو كنضغط هكا.
هذا بالنسبه للبارامتر. وبالنسبه لونفويي راه قلنا سوا اونفويي باغ ايميل او بيان باغ ليان، وكنقصروه لانه تيكون طويل. هنايا نشوف شنو عندنا اخر. Donc هنايا créer une copie, placer dans la corbeille, obtenir le lien, imprimer, ajouter des collaborateurs. إلا par exemple هاد لو سي ام بغيت مثلا مجموعة من الأساتذة يقوموا بتصميم هاد الاختبار، كل واحد يحط لي كيستيون الخاصة به في هاد لو سي ام. دونك ممكن نديرو une collaboration et ainsi de suite. فوالا دابا غادي نمشيو لي كيستيون. بالنسبه لا بروميير روبريك قلنا عندنا لو تيتر ديال لو فورمولير او بيان لو سي ام، وعندنا لي زانفورماسيون بيرسونيل بور شاك élève. دونك هنايا غادي نجي نكتب نون اي برينون، يعني كنطلب من لي زيليف انهم يدخلوا المعلومات الشخصيه ديالهم بما فيها الاسم الكامل. فوالا وكندير علامه استفهام. المهم دونك هنايا خاصني اكسون ايغو، دونك غادي نصحها. دونك نون اي برينون. دونك هنايا بالنسبه لليليف غادي يجاوب ب ان تكست، يعني ما غادي تكون اون كورت ريبونس. دونك غادي نجي لهنايا عندي ريبونس كورت اجابه قصيره، عندي باراغراف الا بغيتو يدير لا ريداكسيون ديال دونك شي حاجه، شوا مولتيبل، case à cocher, liste déroulante, importer un fichier, échelle linéaire, grille à choix multiples, grille de cases à cocher, date, heure. Donc هنايا على حسب النوعيه ديال لا كيستيون. بالنسبه لهاد لا كيستيون نون اي برينون بالاحرى هي ماشي كيستيون، وانما كنطلب من التلميذ في هاد لا بروميير روبريك انه يدخل المعلومات الشخصيه ديالو. دونك راه ماشي اسئله، وانما من اجل ملء المعلومات الشخصيه الخاصه بكل تلميذ. دونك هنايا غادي نختار ريبونس كورت. دونك هنايا التلميذ يمكن ليه يدخل الاسم الكامل ديالو. دونك باش نجعل ان التلميذ يجاوب اجباري على هاد لا كيستيون، فغادي نضغط على هنايا اوبليغاتوار. دونك غادي تخرج لي هذيك لي طوال باللون الاحمر. دونك غادي نشوفوا شنو عندنا هنايا. دونك غادي نضغط على هنايا ديسكريبسيون الوصف و فاليداسيون دو ريبونس. باش تكون لا ريبونس فاليدي فملي نطلب من التلميذ انه يدخل الاسم الكامل ديالو، فبيان سور الاسم الكامل غادي يكون سو فورم دو لتر دو الالفابي، ما غاديش يكون سو فورم دو شيفر. دونك غادي نجي لهنايا validation de réponse. دونك هنايا nombre supérieur à، دونك غادي نجي نكليكي هنايا text. هذا كيعني انه التلميذ الا قام بادخال دي شيفر فما غاديش يقبل لي هذيك لا ريبونس، لانه هنايا بغيت ندخل الاسم الكامل. دونك خاصني لي لتر دو الالفابي. دونك فوالا تكست. وممكن انني نديطاي كتر كونتيان او بيان كونتيان با، الا كانت عندي باغ اكزومبل ادريس ايميل او بيان يو ار ال اي انسي دو سويت، ونكتب كاع داكشي اللي بغيت بور فاليدي لا ريبونس دو شاك élève. ممكن ايضا انه ندير اون ديسكريبسيون، فإلا كان مثلا واحد السؤال اللي ممكن انه يكون غامض بالنسبه للتلميذ وممكن انه ما يعرفش شنو يجاوب، فانا ممكن نوجهه اون يوتيليزون هاد لا ديسكريبسيون ديال واحد الوصف، يعني ها المطلوب منك بالنسبه لهاد لا كيستيون. بغيت باغ اكزومبل نمسح هاد لا كيستيون غندير سوبريمي. بغيت باغ اكزومبل بور دوبليكي او بيان كوبيي كنضغط على هنايا، كما كتلاحظوا تعاودات لا كيستيون دونك اي سوبريمي. وديما كترافقني هاد لا بار بور موديفي. كيف ما كتلاحظوا عندي هنايا ايماج، دونك هنايا بور امبورتي
une image اللي كاينه في mon ordinateur في الحاسوب ديالي. دونك فوالا بالنسبه لي زوطخ كيستيون فيما يخص هاد لا بروميير روبريك نفس الطريقه. بالنسبه لو جونغ دونك في او بيان غارسون ما كاينش لي دو، دونك اختارينا هاد شوا مولتيبل. بالنسبه للكلاس بيان سور غتكون عندي ليست و نيميرو دو لا ليست دو لا كلاس. دونك غادي نجي لهنايا، دونك هنايا pour ajouter une question، هنايا importer des questions، هنايا pour ajouter une image، pour ajouter une vidéo، وهنايا pour ajouter une section ou bien pour changer la rubrique. par exemple ملي نسالي بالنسبه لا première rubrique اللي كتعلق بالمعلومات الشخصيه ديال التلميذ، فملي نبغي ننتقل لا دوزيام rubrique اللي كتعلق بلي كيستيون فغادي نضغط على ajouter une section. وهنايا pour ajouter un titre et une description. Voilà le titre et la description. Donc هنايا ajouter une question، donc genre. بالنسبة لو ستيل دو ليكريتور حتى هو يمكن ليا نبدلو. دونك هنايا جونغ وندير بوين دانتيروغاسيون، بغيتهم اجباري يجاوبوا على هاد لا كيستيون دونك غادي نضغط على هنايا. بالنسبه لهاد لا كيستيون فعندي في او بيان غارسون، دونك غنختار شوا مولتيبل. دونك بالنسبه لوبسيون الاولى في، لوبسيون الثانيه غارسون. فوالا دونك هنايا راه خاصني هذيك لو سي دي بالنسبه للسي. وممكن انني نضيف حتى دي زيماج كيف ما كتلاحظوا. ممكن باغ اكزومبل هاد لوبسيون ما عجبتنيش سوبريمي اي انسي دو سويت. وباش نرجع كنترول زد pour supprimer la question كلها. هنايا كنضغط على هنايا pour dupliquer. فوالا بالنسبه لهنايا pour donc la validation de la réponse عندي هنا description، accéder à une section en fonction de la réponse، trier les options en mode aléatoire. يعني بالنسبه لهاد لي زوبسيون يكونوا en mode aléatoire، يعني بواحد الطريقه عشوائيه، ماشي ضروري ديما تكون في فوق من غارسون، ممكن يكون العكس. لا ديسكريبسيون هنايا بغيت نضيف وصف. وبالنسبه لاكسيدي اون سيكسيون اون فونكسيون دو لا ريبونس. باغ اكزومبل هنايا الى مثلا لو جون كان في، فغادي نوجه هاد ليليف لواحد لو ريبريك تجاوب على لي كيستيون اللي كيتعلقوا بلي في. سينو الى كان لو جون غارسون فغادي نوجه هاد لي غارسون انهم يعني pour accéder لواحد لا سيكسيون اللي كتعلق بلي غارسون، فيها دي كيستيون كتعلق بلي غارسون اي انسي دو سويت. هنايا ما عنديش لا فاليداسيون دو لا ريبونس. علاش؟ حيت عندي هنايا شوا مولتيبل، دونك على حسب النوعيه ديال شاك كيستيون. فبالنسبه لهنايا عندي ريبونس كورت ولا بيان باراغراف كيعطيني هذيك لا فاليداسيون دو ريبونس، يعني لانه في هذيك الحاله ليليف غادي يدخل دي زانفورماسيون، فانا كنحدد ليه النوعيه ديال لي زانفورماسيون اللي بغيتو يدخل، واش دي شيفر، واش ادريس ايميل، واش دي لتر دو الالفابي. نشوفوا بالنسبه لا ليست déroulante. Ajouter une question. نكتب par exemple classe. donc هنايا غادي نختار liste déroulante. هاد لا liste déroulante bien sûr غادي يكون دي زوبسيون. لوبسيون الاولى par exemple الثانيه واحد، لوبسيون الثانيه الثانيه جوج، لوبسيون الثالثة الثانية ثلاثة اي انسي دو سويت على حسب لو نومبر اللي عندي في لا ليست ديرولونت. دونك هنايا
obligatoire. ونشوفوا شنو عندي هنايا. عندي description, accéder à une section en fonction de la réponse, trier les options en mode aléatoire. يعني بحال choix multiple, question choix multiple. Donc ajouter une question. Donc شفنا النوعية كاع ديال les questions تقريبا. paragraphe راه تقريبا بحال réponse courte غير كيعطينا plus de lignes. بالنسبه لكازا كوشي لا ديفيرونس ما بين لا كازا كوشي او بيان لي كازا كوشي مع شوا مولتيبل دونك كتكون عندي اجابه واحده اللي هي صحيحه، ولكن بالنسبه لكاز اكوشي ça veut dire plusieurs cases à cocher. دونك عندي اجابات صحيحه plusieurs réponses دونك صحاحين. ممكن باغ اكزومبل واحد لا كيسيون يكون مثلا الاجوبه الصحيحه 2 او بيان 3 او بيان كاع كلهم. باغ كونطخ شوا مولتيبل عندي اجابه وحده هي اللي صحيحه في هذوك الاختيارات المعروضه. كازا كوشي لا، ممكن يكون عندي بليزيور ريبونس. وبالنسبه لغري ا شوا مولتيبل غري دو شوا دو كاز ا كوشي دونك على حسب النوعيه ديال الكيستيون. هنايا بحال التقاطع التقاطع. عندي حاجه اخرى ايشيل لينيير راه حنا شفنا هاد النوعيه ديال الكيستيون في لا 3 روبريك فاش بغينا نعرفوا لا في ديال ليليف يعني بالنسبه لهاد الاختبار الالكتروني. فدات هنايا فاسيل ديفيسيل ومن 1 حتى 5. بالنسبه ل 3 راه موين، 1 راه سي فاسيل، 5 سي تري ديفيسيل et ainsi de suite. بالنسبه لو روبريك فكنضغط على هنايا فوالا لا دوزيام روبريك باش ندير لي كيسيون ديالي. Now listen. دونك هنايا يمكن ليا نكتب لو تيتر دو لا سيكسيون دونك فاكولتاتيف اختياري. بالنسبه لا ديسكريبسيون الوصف حتى هي فاكولتاتيف. دونك بالنسبه ليكزامبل ديالنا دونك في لو تيتر عندي ريبوندر او كوسيام اكسل سويفون. وبالنسبه لا ديسكريبسيون فهنايا درت اون بتيت كونسيgne merci de lire attentivement chaque question avant de répondre. Donc هذا فيما يخص le titre et la description. En ce qui concerne la deuxième rubrique اللي كتعلق بلي questions. Donc هنايا ajouter une question. Donc la première question, Excel est un. Donc هنايا Excel يمكن لي ندير اولا Excel est un 2 points. Donc بالنسبة لهاد la question donc on va dire obligatoire, ça veut dire c'est obligatoire de répondre à cette question. بالنسبة la première option donc غادي نكتب par exemple tableur اللي هي فعلا الإجابة الصحيحة. tableur خاصني هنايا L. la deuxième option غادي نكتب cadre par exemple. la troisième option نكتب texte. Voilà. Bien sûr la question à choix multiple. Donc soit هاد الإجابة صحيحة ou bien هادي ou bien la troisième option. Donc بالنسبة لهاد السؤال فالإجابة الصحيحة هي tableur. بالنسبة للكيستيون à choix multiple فكتكون إجابة واحدة اللي هي كتكون صحيحة على عكس كاز اكوشي ممكن يكون عندي plusieurs réponses correct. ممكن يكون عندي plusieurs réponses correct. دونك هنايا بغيت هاد لا بروميير كيسيون نقط عليها باغ اكزومبل النقطه هي 2 على 2 النقاط.
دونك شنو غادي ندير في هذه الحالة؟ دونك غادي نضيف لوبسيون بالنسبة للتصحيح الذاتي والتنقيط الذاتي، يعني اللي تيكون دون فاسون اوتوماتيك بدون اي تدخل. غادي نمشي للبارامتر كما كتلاحظوا هنايا عندي في جينيرال كوليكتي لي زادريس ايميل، الا بغيت نجمع لي زادريس ايميل ديال لي زيليف ou bien لي étudiants. هنا كونيكسيون اوبليغاتوار ليميتي ا اون ريبونس. بالنسبه لهاد ليميتي ا اون ريبونس ف الا كشيت هنايا فهذا كيعني les personnes répondant doivent se connecter à leur compte Google bien sûr. ولكن في هذه الحالة هذه فشاك élève كيجاوب على لي كيستيون الواردة في الاختبار الإلكتروني مرة واحدة، ما يمكنليش يعاود من جديد يجاوب على لي كيستيون اللي كاينين في الاختبار الإلكتروني. معناه عندك فرصة واحدة. هذا كيعني ان كل تلميذ عنده فرصه واحده باش انه يجاوب على الاختبار الالكتروني، كتكون عنده نقطه واحده. ماشي باغ اكزومبل دار واحد ليسي، دار لو بروميي اسي المحاوله الاولى وجاب باغ اكزومبل تحت من المعدل، ما غاديش نعطيه الحق انه يدير لو دوزيام اسي، انه يدير محاوله ثانيه باش يجيب باغ اكزومبل اكثر من المعدل. فقط محاوله واحده. دونك في هذه الحاله هذه ف دونك هنايا كيعقل على لادريس اي بي ديال لا ماشين اللي التلميذ ou bien l'étudiant جاوب على الكو ام فيها. دونك ما كيعطيش الحق انه يعاود من جديد يجاوب على الكو ام، فقط محاوله واحده. Donc les répondants peuvent modifier les réponses après l'envoi. انهم ممكن يعدلوا في الاجوبه après l'envoi. Donc ما غاديش نكوشيها non. Ils ne peuvent pas consulter les graphiques récapitulatifs et les réponses sous forme de texte. انهم ممكن يعني يشوفوا الاجوبه ديالهم على شكل graphique récapitulatif. Donc c'est pas la peine. Donc غادي نمشي للبريزونطاسيون. افيشي لا بار دو بروغريسيون من حقهم باش يعرفوا يعني شحال من سؤال جاوبت عليه وشحال باقي ليا. تريي لي كيستيون اون مود الياتوار، ماشي بالضروره. ميساج دو كونفيرماسيون. دونك هنايا من بعد ما انهم كيساليو يعني الانجاز ديال الاختبار الالكتروني، الا بغيت مثلا يتافيش عليهم واحد لو ميساج دو كونفيرماسيون. سينو دونك بلاش. المهم هو كيستيونير. دونك هادشي راه ديجا شفناه غير كمراجعه خفيفه. دونك هنايا بالنسبه للكيستيونير هادشي اللي كيهمنا هنايا كونفيرتير اون كيستيونير، يعني بغيت كل سؤال تكون النقطه ديالو. بغيت ان هاد الاختبار الالكتروني يكون يتميز بذاتيه التصحيح ويكون مدعم بالدرجات. دونك هنايا publier la note immédiatement après chaque envoi. دونك مزيانه هذه. هنا plus tard après examen manuel. دونك يعني كل واحد كيكوشي على حسب يعني شنو بغى في هذا الاختبار الالكتروني. le répondant peut voir les éléments suivants. دونك يمكن لهم يشوفوا question ou réponse incorrecte من حقهم، ومن حقهم انهم يشوفوا les bonnes réponses وحتى le nombre de points pour chaque question. دونك ابري هاد لي موديفيكاسيون ضروري انني ندير حفظ انغوجيستري. ها هو دي هنايا انغوجيستري. دونك غادي نرجع لا دوزيام روبريك اللي كتعلق بلي كيستيون. اي فوالا كنلاحظوا ان واحد الحاجه ظهرت لينا هنايا لتحت. عندي كوريجي، عندي هنايا 0 بوين. دونك غادي نكليكي على هاد كوريجي. دونك هنايا شنو غنختار؟ غنختار الجواب الصحيح بالنسبه لهذا السؤال. choisissez les bonnes réponses. choisissez les bonnes réponses. دونك هنايا الجواب الصحيح هو tableur. وبالنسبه للبوين باغ اكزومبل 2. وممكن انني ناجوتي ان كومونتير à la question. et terminé. voilà 2 points وها الجواب صحيح. دونك نختاروا الدوزيام كيستيون. نفس الشيء
نشوفوا السؤال شكون هو. دونك هنايا فوالا نجي ندير l'extension est. دونك هنا بالنسبه ليكستونسيون ديال دونك ليكسل. دونك غنديرها كوبي coller. هنا bien sûr l'extension de Excel par exemple, et ou ندير هنا l'extension مثلا doc XLSX TXT. donc voilà. من بعد غادي نجي لهاد كوريجي وغادي نختار الجواب الصحيح ونختار النقطة. مثلا هاد السؤال بغيت عليه 8 ديال النقاط. يمكن ليا ناجوتي ان كومونتير على كيستيون. دونك كنجي كنكليكي هنايا اجوتي ان كومونتير على كيستيون. دونك كيف ما كتلاحظوا عندي هنايا موفيز ريبونس بون ريبونس. شنو كيعني هذا الشيء؟ انه هنا غادي نوضع الكومونتير ديالي اون سكي كونسيرن موفيز ريبونس، و نوضع الكومونتير ديالي هنايا اون سكي كونسيرن بون ريبونس. سا فو دير في حاله ما ليليف جاوب صحيح على الكيستيون. دونك بالنسبه لهنايا الا جاوب خاطئ باغ اكزومبل نقول ليه باغ اكزومبل ان ميساج فيه ريفيزيتي كور او بيان موفيز ريبونس، ندير مثلا موفيز ريبونس باغ اكزومبل. بالنسبه لبون ريبونس برافو، ونقدر نضيف بوين ديكسكلاماسيون علامه تعجب. انغوجيستري حفظ. فوالا دونك هنايا في حاله ما جاوب صحيح كومونتير اون كا دو بون ريبونس برافو، سينون كومونتير اون كا دو موفيز ريبونس. دونك هنا راه كتبت باختصار موفيز ريبونس. فوالا وكنكليكي هنايا على تيرميني. دونك ملي كنسالي كنمشي ل aperçu pour visualiser mon QCM ونشوف شنو ناقصني شنو خاصني نزيد. دونك كنجي لهاد لوي هذه اللي كاينه هنايا كنضغط عليها وكيعطيني لو فورمولير كيفاش يعني غادي يبان ليليف او بيان ليتيديون ملي يضغط على الرابط. دونك كنجي هنايا فوالا هنايا عندي دو روبريك. بالنسبه لا بروميير روبريك فكتعلق بلي زانفورماسيون بيرسونيل دو شاك اليف، وبالنسبه غندير سويفون بالنسبه لا دوزيام روبريك هي اللي كتعلق بلي كيستيون. هذا جوست ان اكزامبل. دونك حاجه اخرى ف انفويي هنايا باش سوا يعني كنقوم بارسال هاد لو كو سي ام بار ايميل او بيان بار لين. دونك غير كما كتلاحظوا هنايا الرابط طويل فكنصغرو اون كليكون سور راكورسير لو ار ال وكندير كوبي فوالا وكنبارطاجيه مع لي زيليف. دونك هذا جوست ان اكزامبل. دونك نرجعوا لو كو سي ام او بيان الاختبار الالكتروني ديالنا. فعندي 3 روبريك. لا بروميير كتعلق بلي زانفورماسيون بيرسونيل دو شاك élève. عندي هنا نون اي برينون دونك سي اوبليغاتوار. دونك هنايا تكست. دونك مفروض على ليليف انه يدخل تكست ماشي دي شيفر. هنايا بالنسبه لو جون في او بيان غارسون. بالنسبه للكلاس عندي هنايا الاقسام. بالنسبه لطون نيميرو دون لا ليست دو لا كلاس. دونك هنايا ريبونس كورت. دونك هنايا فرضت على ليليف انه يدخل ان نومبر، ما غاديش يدخل دي ليتر دو l'alphabet puisqu'il s'agit d'un numéro. دونك هنايا درت inférieur غادي يكون inférieur à 40. علاش؟ لانه انا عارفه في لا كلاس ما عنديش اكثر من 40 élèves. سينون الى باغ اكزومبل دخل 45 ف كيطلع لي هاد لو ميساج retapez votre numéro correctement. دونك شي حاجه ماشي هي هذيك.
بالنسبة لا دوزيام روبريك اللي كتعلق بلي كيستيون. دونك هنايا لا بروميير كيستيون اكسل ايتان بالنسبة لكوريجي دو بوين بالنسبة لهاد لا كيستيون، وإلا دخلت فكنلقى الإجابة الصحيحة وكومونتير. دونك فوالا بالنسبة لا دوزيام كيستيون ميم شوز. دونك عندي هنايا دو بوين، وإلا دخلت لهنايا الكوريجي فغادي نعرف شكون هي الإجابة الصحيحة وما عنديش هنايا كومونتير اي انسي دو سويت. بالنسبة لي زوتر كيستيون غير هو ابتداء من لا كيستيون 6 ما عنديش هذيك لاتوال، ça veut dire دي كيستيون اختياري دونك فاكولتاتيف. دونك يمكن التلميذ انه يجاوب على هاد الكيستيون ما عرفش، دونك يمكن يخطيها ويشوف لا سويفونت. بالنسبه لا تخوازيام روبريك فممكن اننا نضيف صوره باغ اكزومبل قام بانجازها التلميذ غير باش نحفزوه، وكانت على شكل ليست ou bien échelle linéaire. Donc غنديرو aperçu. Voilà, عطاني هذا لو ميساج علاش vous avez déjà répondu. Vous ne pouvez remplir ce formulaire qu'une seule fois. Si vous pensez qu'il s'agit d'une erreur, contactez le propriétaire du formulaire. Affichez la note. وكيعطيني afficher la note ديالي اللي هي 6 على 20 و كيافيشي ليا لي ريبونس دياولي. فوالا لي زانفورماسيون بيرسونيل، انا حكيمه هلالي. فوالا لي زانفورماسيون بيرسونيل ديالي رقمي 20 في لا كلاس. دونك جاوبت على 3 ديال لي كيستيون صحاح، هاد الكيستيون هادي اي لا سيزيام. دونك كل سؤال عليه 2 نقاط، داكشي باش عندي 6 على 20. دونك وبالنسبه للكوسي ام جاني موين، نيفو موين. دونك فالا بغيت انا نحيد هاد لوبسيون، دونك شنو غادي ندير؟ دونك في اي لحظه ممكن نموديفي لو كوسي ام. دونك غادي نجي لبارامتر وغادي نحيد، غنديكوشي هاد ليميتي ا اون ريبونس، غنديكوشي ليميتي ا اون ريبونس وغندير انغيستري وغادي نجرب دابا. فوالا دابا عطاني نعمر لي زانفورماسيون ديالي من جديد ونجاوب على الكوسي ام من جديد. دونك هنايا نكتب باغ اكزومبل الكلاس. دونك عندي هنايا ليست دي غولونت طون نيميرو 50 وندير سويفون. دونك هنايا عطاني غوتابي فوتر نيميرو كوريكتومون لانه هنايا راه وضعت واحد لا كونديسيون انه لو نومبر ما خاصوش يفوت 40. بالنسبه للنون اي برينون فيمكن ليا نوضع كونديسيون. كنجي لهنايا فاليدي لا فاليداسيون دو ريبونس، فاليداسيون دو ريبونس على اساس انه يعني مفروض عليه انه يدخل تكست وندير باغ اكزومبل نو كونتيان با يعني دي شيفر، نحط لا كونديسيون ديالي. دونك ندير باغ اكزومبل 30 سويفون. دونك كيف ما كتلاحظوا لي كيسيون اللي فيهم ايطوال سي اوبليغاتوار دو ريبوندر. باغ اكزومبل ما جاوبتش على هاد الكيستيون وجاوبت على هاد الكيستيون، جاوبت على هادي. فوالا هنا سي فاكولتاتيف ما عنديش ليطوال. دونك هنا راه كنجاوب جوست ان اكزامبل دونك بطريقه عشوائيه وصافي. دونك سويفون. دونك هنايا كيرجع لي لهاد لا كيسيون تيقول لي سيت كيسيون اي اوبليغاتوار، ما يمكنليش ندوز لا تخوازيام روبريك الا ما جاوبش على هاد لا كيسيون. دونك فغادي نجاوب عليها ونجي باغ اكزومبل كيسيون فاكولتاتيف ماشي اوبليغاتوار وما نجاوبش مثلا هذه. دونك نجي دابا ندير سويفون.
غادي ندوز لا troisième rubrique. Pourquoi? Parce que هذيك la question راه facultative ماشي obligatoire. Donc بالنسبة لا troisième rubrique، donc هنايا مثلا c'est facile. Vous voyez. Donc هنايا votre réponse a bien été enregistrée. Donc غادي نجي لهنايا الفورمulaire اللي هو هذا، غادي نجي الريبونس كانت عندي 3 دابا غتولي 4. ونقدر نفتح في لو فيشي اكسل ويعطيني لي زانفورماسيون بيرسونيل، حليمة كريمي، وها لي ريبونس ديال حليمة. فوالا. وعطاني الحق انني ممكن نعاود من جديد هاد لوكو سي ام envoyer une autre réponse ونعاود من جديد.